حرفيا هذا أكبر غلط سويته. أحس ما توقعت إنه يوم من الأيام نوصل هالدرجة. عجزنا. Yes. Besties, guess who's here? Hi guys, I'm here with my friend قاعد اخذ her stuff من لمبا. شوفوا هي مسويته، وهذا دلول my little bestie اللي دائما اصورها. شوفوا she's so artistic. Oh my guys حلوين. احس wow I can do so much. لازم تبيني هني لو سمحتي. You better. I never tried يعني painting كذي بسيراميك، بس بلا سويت بالكويت. Yeah بس it wasn't like this. يعني it was حق يهال وأنا خذيت skull وسويتها، بس شوفوا. Yeah it was so nice حق 360. It was really nice. بس هذي they're so cute. أبي cute. أبي مقعد. حبيت. It's like a cheese platter. Yeah, she's so nice. أبي شيء to hold my makeup brushes. بس this is basic. أبي شيء to hold my makeup brushes. إيه بس أبي شيء غريب يعني كذي. او اللي هناك شوفيها. Yeah, أحس this وايد حلو. الله ينن. أبي قطوة بعد. غريبة دلول ما سوت ال unicorn. ما كان موجود. هي تحب unicorns. شوفي انا دشيت قلت this place is so serene بس dusty. شوفي Adele's albums. حبيت and Amy Winehouse. Guys. Oh my god and Bob Marley. شوفي فوانيس شنو داخلها. شنو؟ صح. This place is so mixing me. The old with the New. I love it. I really love this place, guys. لازم أي هني. They're so beautiful. شوفوا people's art. Okay, هذا I don't think this is stones، بس يعني شوفوا people's art. شوفي Adele, فيروز and حبيت. I love this place. لازم أي هني. Heel home. Marley. It's so beautiful. I want some food. Woo! What happened? Okay, I want some food. ف ate Shake Shack. من زمان مو ماكلة Shake Shack guys. حرفيا آخر مرة كلينا Shake Shack كنا بالكويت صح؟ I think it's been 2 years. Yeah. 2 years أنا مو ماكلة من Shake Shack. Hi besties. Okay, sorry إن على الإزعاج، بس يعني أنا in the mall, which is so wrong to do قبل العيد. في ناس قاعد تطالعني حاليا، بس welcome back to my channel. I had a few things that I needed to get قبل العيد. I was pushing them والحين I have to get them، وأنا غلطانة حرفيا. هذا أكبر غلط سويته، إن رايحة المول قبل العيد بيوم يومين. It's still full ووايد زحمة ومو قادرة أسوي شيء ولا قادرة أصور ولا قادرة آخذ شيء، تقريبا كل شيء مخلص، ف ما أدري شنو أسوي حاليا، بس حبيت أدش أتحطم وأبدأ ال vlog. Yeah, honestly I'm not so excited على هالعيد، بس still we're gonna celebrate عيد، بس مو متحمسة لأن my mom سافرت الكويت. يعني okay صح نحتفل معاها video call، بس مو عيد، عرفتوا؟ ف كذي حسيت انه ليتني سافرت معاها، مع انها she told me، بس I had a lot of work. قالت لي تعالي معي، بس عندي وايد شغل، ما قدرت انه كذي يعني I take a break، عرفتوا، واسافر. ف yeah الوضع كذي، بس بنسوي لنا اكشنات. ف yeah الحين متوهقة أنا بالمول وما أدري شنو أسوي، ما أدري إذا راح ألحق آخذ لي شي حق العيد ولا لا، بس. It's okay. I like freedom. No. Vlog. Okay. حاليا I'm waiting for my order. I'm so hungry. Guys، تخيلوا إن أذن وبس شربت قهوة. و I ran to the mall على أساس راح ألحق يعني. Food is here. Yummy. في الزون مو ماكلة من Shake Shack ف actually excited. Thank you very much. Ketchup, anything else from the Yeah, thank you. I need tissue. أحب سالفة ال self service أنا الصراحة. And that's it. Guys، حرفيا أنا لابسة اليوم my favorite shoe، which is the basic Converse. أريح شيء بالحياة حق المشي، فإذا أنا رايحة مول ولا شيء I wear this. I like leggings أهم شيء. طبعا guys، أنا خلطتي Shake Shack fries بحب أحطها مع mustard. صح. Oops. It's dying. مسكي مسكي. Oh my God, that's a lot. I need more. Try this and it's amazing, guys. جربوا وتدعوا لي. Guys، شوفوا الاختراع. Okay. Soap and then water and then شوفوا شلون amazing things. خلاص، بعدين شنو؟ Oh. وايد اختصروا عليه. Okay، الحين جاية اخذ the needs. So excited with my besties. Guys، انا ورفيجتي تهاوشنا على كلمات شك شك شك. الحين نبي نعرف شنو كلمات، حرفيا حطيت lyrics، يعني ابي اعرف شنو. شفتي؟ انسى يا حبيبي الرب والروك. شنو الرك والروك؟ My friend أنا ما أقدر تقول أقول الرب. الرك والروك. أنا ما اقدر اقول الرب. احد ينسى ربه؟ لا، شكو. سويتها الرك، مو شنو لا. مكتوب؟ انت تألفين. شنو مكتوب؟ انت تألفين. المكتوب شنو؟ Cool pets. يا هذا اللي ما تقدر ADHD. يعني ما كنت ادري في قطاو. Okay guys، I saw a pet shop. يلا bye، بروح ابي كرك، وديني اخذ كرك. اسفه، البيت direct. Please، هني كو كرك كوخ الشاي. يضايقونا، خلصوا بس. Ready? Guys, so طلبنا كرك and my friend طلبت شاي سليماني، زين، بعدين قالها مع mint، راحت قالت لا لا، بدون ملح بدون ملح. زين، شكو ملح؟ لا. شنو؟ هو قال مع mint، قلت له لا، without milk، حط ملح. خلاني مش ريال، انا بقول شكر، انا بقول شكر بس خلاص. اخ، مبين مبين. وصيام. والله guys، ال stress وال last minute اشغال وكل هذا اللي قاعد يصير هو اللي مسوي فينا كذي. حرفيا يعني قاعدين نتهاوش على كلمات شك شك شك. ليش؟ احس ما توقعت انه يوم من الايام نوصل هالدرجة. لا، عجزنا. بس والله خاطري بكراك. تعرفون what would be nice اذا شم ريحة كباب. في هذا. لا، بس ما فيني تو شكشاك. في healthy. صراحة guys، I regretted Shake Shack لأن it's so oily. The chicken اللي بالبرجر كان وايد oily، فأحس كذي أنا لأن يعني I removed my gallbladder، المرارة، فما أقدر آكل أشياء ال oily وايد ودسمة. شنو؟ اعطيني 5 دراهم، ها. حطيت ملح؟ في ملح ولا ما في ملح؟ ها؟ مو فاهم شو السالفة. انا يقول سوي ملح، انا اقصد سوي شكر، انت سوي شكر ولا ملح؟ لا، عادي، انا سليمان، انا. نعناع. إيه، ملح، في ملح. سكر؟ في سكر؟ ايوه، في شكر فيه. اي، هذا Okay. يعني يلا شكرا. كرك is here guys. حرفيا أكثر شيء يعني. أكثر شيء اشتقت له يوم رحت الكويت، when I moved to Kuwait، كرك اللي بكل مكان موجود. يعني بالكويت موجود الكرك، وايد حلو كرك الكويت، بس مو موجود بكل مكان، يعني مو نفس الإمارات. أحس وين ما تمشون في كافيتريات. كل واحد وتراثه. ايه، بس it's so yummy. مو تراث، شكو تراث؟ ما ادري. يعني الاكلات اللي متعود عليها يعني في الكويت. يعني شوفي، ها كافيتيريا ثانية. اي بس إحنا يعني تونا طالعين أنت يوم من تمشين كذي الكافيتيريا. بالكويت شنو راح تلقين؟ بدال مطاعم هالكافيتريات؟ وايد. غيره coffee shops. Coffee shops. A lot of coffee shops. و a lot of هذا ال خباز. احنا الخباز الايراني، هذا الخباز إي. الايراني وكذي التنور. ترى هذا حتى بأبوظبي موجود. اي بس بس هني ما أشوف. هني ما شفت بدبي صراحة. ما أشوف. بدبي للحين ما شفت. هذا خباز guys، اخ، يوم احنا ياهال كنا دائما نروح ناخذ تعرفون هذا ال bread، شنو اسمه؟ افغاني او ايراني؟ ايراني. ما عليه، المهم انه يعني زين من اكلته. انا من جهة الامارات. طلعتي خلاص، you're gonna be public. لا، ما على كيفس. شايك تصيرين public. القبيلة يا سليم، القبيله. زين، القبيلة هي نفس القبيلة، عادي. ادري، مو كافي هم ساكتين عن الناس؟ زين، عادي، طلعي. لا لا. والله guys، كل يوم اقعد مع خواتي ومع my رفيجتي cousin. اللي هي my cousin، اللي هي اختي ساعات. انتي شوفي، انتي اختي، okay، ورفيجتي وبستي و my cousin. يا حظي. فكل مرة اعطيك اسم. It will cost you your life. المهم، you were born into this ترى. المهم، شنو كنت بقول؟ كل ما اقعد معاهم حرفيا سوي يوتيوب، ليش ما تصيرون influencers؟ بس لا تداومون، لان انا كنت اداوم وكنت اعاني بحياتي صراحة. حتى ترى ال social media تعب ودوام 24 ساعة يعني. Okay، المهم اني احاول اقنعهم، بعدين يوم يسالوني سيما is it easy ما ادري شنو، اقول لهم لا guys، it's so difficult، ما عندكم اجازة. We don't have to ask you. We're all لا، sometimes I struggling. get asked، اي. Yeah, بس we're all struggling. صدق صدق، هم يعني قاعدين يتعبون معاي نفسيا. كافي كل طلعة لازم Motivation. تتصور كل شوي نسكت. وينطروني. واسكت قبل لا تصورينه. Guys، شوفوا شنو صار my shirt. يعني حرفيا I don't know what it is. I ساعات think it's my eyeliner. اذا ما صورتي احنا we feel ان there is something wrong. اي، يذكروني انت صورتي ولا ما؟ صورتي قبل، صار عندنا ردة فعل. اي. We're ويوم traumatized. تخيلوا من كثر ما they're traumatized، اول ما يعني نطلب اكل ولا شيء، يوم يوصل الاكل، ها بتصورين ولا ناكل؟ Like خايفين، لان اذا فجأة اكلوا، لا ما صورت، wait، I don't know. بس like المهم، هم ما يبون يصورون. شنو؟ اي، انتم محتواي، محتواي، انتم محتواي. المهم guys، انا بسكر لان زحمه، احس الناس اللي يمنا بالسيارات يطالعونا، وسيارتي مو مظلله وايد، ففضيحه. Bye guys. شفت this really cute shop، فقلت لازم اروح له، لان I think في ماتشا وانا ماتشتي خلصت. Let's check it out. It's a Korean shop. الله، Stitch. شنو هذا؟ ما ادري، كنت بكسره. الله، it's wonderful، cute. حبيت. الله، وايد جوي هالاشياء. Yes، بس فيها الماتشا. دقيقة، يمكن في غيره. الله، شوف المكان، احب هالسوالف guys. ابوي so cute. تعرفون دائما امر شكو شوفي. It's like انا قاعد اقول هالدعاء على شيء ثاني، لا تشوفينه. شنو؟ جعلنا من بين ايديهم سدا خلفهم سدا فاغشيناهم فهم لا يبصرون. والله ان عينك عدته وما شفتي. شفتي شلون الدعاء قوي؟ اليوم انا I حطيت بال okay، بس بشوف. ترى احنا صافين غلط. Okay، يلا يلا. It's so big. It's so cute. بس صعب بالغسيل، شوفي. لازم ظهر طول ما احنا نمشي يقول ما في اصلا purple Stitch، بس angel. Okay، هذه انا وهذه انا، بس لو عندهم ليلو. Stitch Santa. Cute، حبيت. Guys، كل مرة أمر يم هالمحل وأقول so cute. كل مرة أمر يم هالمحل وأقول بدشه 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 وما أدشه. اليوم صار فيني okay، أنا يعني لازم أدش أشوف. أخذي، so cute. شوفي، what the hell is this frog؟ So cute. المهم لقيت matcha. صراحة I never tried this kind of matcha. I tried a lot بس this never. Oh، شوفوا cute. It could be a laptop bag. بس لما تونا شارين من اليوكي اشياء وايد. I know، بس يعني it's cute. خلاص، don't break my fun. الله، هذا أبي my birthday، okay. هذا يبي له بيت بروحه. هذا يمكن في pandan. ايه صح، pandan. Guys، في شيء وايد نحبه اسمه pandan. عندهم cute mini cakes. This is so cute. Ah! Oh my God, guys. شوفي ستيتش بكل حالاته. I love this. I love this. نبي بستitch و Stitch كله عندنا. I know، بس oh my God، mochis. Guys، هالمحل it's gonna be my new favorite حرفيا. I'm so glad اني دشيته و finally يعني صار فيني لازم. ماكو pandan. Pandan هو it's like bread بس it's green, so yummy. اوه، عندهم هذيل، لازم نسوي review عليهم. Guys، I'm gonna come here, buy things وبنسوي review, but not today. Cute slippers. Okay besties، للأسف إني تفلسفت وعطيت my cousin الكاميرا وحطيتها on mute و slow mo نفس الوقت، وأنا كنت أسولف وقاعد أوريكم وأنا أشرب كرك. قعدت أوريكم المحل والأشياء ال cute و angel وايد أحبها. Anyways، قعدت أشوف المحل وكذي وأسولف إنه أنا وايد أحب هالأشياء، أشياء وايد جوي عندهم، really really cute stuff، وهذا وايد أحبه from Star Wars. I was telling my cousin إنه he looks like her because I was mean or whatever. عادي، إحنا we bully each other، يعني أحس it's in the family، يعني طبيعي إنه we bully each other، بس we still love each other. Don't worry, no one is harmed. المهم، هني كنت أشرح لكم الماتشا وسويت لكم matcha tutorial. كنت قاعدة أقول لكم شوفوا لون الماتشا هذا، إذا شفتوا هاللون بالماتشا يعني الماتشا original و grade A matcha، يعني الماتشا تكون زينة، مو الماتشا اللي طعمها حنة، عرفتوا؟ إذا لونها كذي فاقع. يعني للأسف إن الشرح كله راح، بس anyways قاعدة أشرح لكم عشان ما يطوفكم شي besties. طبعا أول مرة أجرب هالماتشا بس وايد حبيتها. هني قاعدة أقول لكم أنا شلون أسوي الماتشا. أول شي أحط a spoon and a half, like small spoon، بس it came with its own spoon, which is so cute، وال spoon يعني وايد كبيرة. طبعا ما استخدم الخشب، استخدم هذا لأن أنا إنسانة وايد lazy، والصراحة يوم أستخدم الخشب صح إن الماتشا تكون وايد سموث، بس أحس تعب ولويا. هذا بس you press it ويشتغل، تشوفون؟ يعني وايد أسهل ويختصر علي وايد أشياء. طبعا كله on mute، وكان slow mo by the way، بس إن أنا عدلته، فبتشوفون شوي لقطات slow mo. المهم، هذا قاعد أقول لكم إن أنا أحب أحط معاه condensed milk، اللي هو الحليب المبخر، لا لا، الحليب المكثف. بس شنو يعني، عشان إنه أكون شوي healthy آخذ ال skimmed milk واللي يكون شايلين فيه ال fat، بس يكون فيه sugar، عرفتوا؟ عشان إنه يكون sweet. وهني قاعد أقول لكم إن أنا طلبت هذي الفانيلا من أمازون، vanilla syrup وايد حلو إذا تحبون إن الماتشا تكون خفيفة وشوي فيها طعم فانيلا، فأحب أحطها شوي، like one spoon. طبعا أنا ما أقيس عدل، يعني أقيس بعيوني وبعدين أتوهق، بس it's okay، تعودت. المهم هذا ال Alpro، شوفوا شنو بيصير. I remember هاللقطة، شوفوا، طشر على وجهي. I look so funny، بس anyways خليت هذا عشان يعني كلنا نضحك مع بعض. والله يضحك، بس هذا دايما كذي حرفيا كل ما أفتح new. box يطشر علي، يطشر على ملابسي، ف it's okay, it happens. المهم أخليه كذي وبعدين أحط يعني شوي milk، بس ما أحبه وايد milky، يعني كذي، عرفتوا؟ ما أحب ماتشتي تكون وايد خفيفة بزيادة. المهم هذا ال coconut وال almond milk وبس. بعدين أحط ice. طبعا عندي ice machine لأن أنا ما أحب أشرب الماي حار. كل شيء أحب أشربه بارد، يعني حتى the only thing اللي أشربه حار هو يعني ال tea لأني مغصوبة، بس I prefer iced tea. بس يعني sometimes when I get like my period I have to. صراحة ما أدري ليش I'm zoning out of السالفة، بس يعني المهم sometimes when I get my period I get forced to drink hot stuff by my mom، فالله كريم. بس أنا كل شيء أحب أشربه بارد honestly، حتى بالشتاء عادي. المهم هني I was singing، وصراحة خيرة لكم إنه كان on mute لأن الصوت كان وايد ما أدري يفشل، بس okay، عشان كذي أنا مو مغنية. المهم هني كنت قاعدة أوريكم قطاوي، they're so cute. شوفوا، جون is in the middle والأسود اسمه أوليف، ومو قاعدين يخلوني جون تاكل، فشوفوا شنو بتسويهم فيهم، بتطقهم حرفيا. واللي هناك هو هيزل، دايما أدخل هيزل ب my videos، بس جون وأوليف أحس أول مرة يدشون، I'm not sure. المهم واحدة طلبتني more cat content، لأن تخيلوا my besties طلعوا نفسي، يعني أكثركم إنه طلعتوا كلكم cat ladies, which is something I love، فقلت إنه بصير دايما my vlogs أدخل cat content عشانكم. وبس كذي، تشوفون هذا ال mess؟ حرفيا I always clean it، بس هم كذي يعني يتهاوشون فيطيحون الأشياء و yeah. Okay besties، هني كنت اقول لكم اذا عندكم قطاو استخدموا هذا ال Hoki oil، I think اسمه كذي، هو basically salmon oil و it's high in omega 3، يساعد ان القطاو they don't shed، بس مرة باليوم مع الأكل and yeah, it really helps صراحة. هني كنت قاعدة ألعب قطاوي وحطيت لهم catnip، ف that's why they're going crazy. فجأة جون attacked me وفجأة she started attacking the other cats، بس it's okay. I know إن أنا يعني عيالي ميانين نفسي، بس it's okay. المهم enjoy watching. الحين الصراحة ما أحس إن عندي يعني سوالف أكثر، يعني شنو أقول لكم؟ شوفوا أوليف كفو، yes، شوفوا يعني they're fighting من قلب. الصراحة أحس زين إنه it's on mute عشان ما تسمعون صراخ القطاو. بس yeah، كنت توني بعد مسبحتهم ومجهزتهم لأن next day my sister is coming، فطبعا لازم يشوفون خالتهم بأحلى ريحة، ما أدري، يعني they have to smell so good وكذي. أنا أسبحهم ب كذي dry shampoo حق القطاو وبعدين أحط لهم cat perfume. بس شوفوا، they're rolling, they're so cute. هذا كله من ال catnip، أحب أحط لهم يوم يكونون وايد crazy. It makes them crazier، بس يعني يستانسون ونفس الوقت they calm down after it وينامون، عرفتوا؟ فهم هذا الشيء يساعدني. إيه، هذا ال dry shampoo it's not scented، وقالوا لي يعني Pet Zone إنه it's good. وبس، bye. Besties, guess who's here? I look bad. Oh my God, guys, ما تعرفون شنو صار، بس I'm so glad you're finally تخيل here. طافتني الطيارة الأولى. وأنا كنت مواصلة to see her. Imagine. والمشكلة إن سليمة تدق علي تقول لي يلا سارة وصلتي؟ أقول لها لا، طيارتي بالليل. بالليل على أساس. Oh my God. This guy's so she's so pretty. مرة ثانية My سامحيني يوم أنا favorite حاطة sister. ميك اب يعني. You look so gorgeous. يا حياتي. Everyone loves you أصلا. I love them All all. my friends. يا حياتي. My besties. Can't wait to have fun. Yes. أعطونا أماكن حلوة بدبي. Yes. دبي وأبو ظبي. Yeah. بسرعة besties. Bye besties. I'm gonna end the vlog here لأنه صار وايد طويل و I wanna hang out with my sisters. يلا bye besties. Bye besties.